ريبوا لينا في درب الانجليز حدا الدريس الجاي، خرجونا من ديورنا وشردونا وشردوا لنا حويجاتنا وخلاونا كداعي في الزناقي عند عباد الله. عينا من هذا الشيء، ضريني ما عنديش فين نجلس، ما عنديش عند من نمشي. انسان كاين ناس كنمشي عندهم ما تيقبلونيش، ما عنديش الفلوس. تعرف هاد الزمان عندك الفلوس كل شيء كيدير لك قيمة وكل شيء كيدير لك العز. كنت بعزي وفلوسي وبرزقي، ولكن لا اله الا الله، الحمد لله على كل شيء، اللهم لك الحمد. ريبوا لينا في درب الانجليز حدا الدريس الجاي، خرجونا من ديورنا وشردونا وشردوا لنا حويجاتنا وخلاونا كداعي في الزناقي عند عباد الله. عينا من هذا الشيء، ديروا لنا حل. هذا الشيء بزاف، البنكه ما تعطيك شي، وشنو ندير؟ فين غنمشي؟ قال لك لا العمر ديالك ما يمكنش لينا، جيبي شي واحد يضمن لك. شكون هذا اللي غيضمنني؟ ما كاينش هذا اللي غيضمنني. شكون هذا اللي غادي يجي يضمنك؟ وشكون هذا اللي غديري فيه الثقة؟ باش ما عندي لا حنين الله رحيم، اش غندير؟ ما عنديش، الله غالب. ما طابيت غندخل دويرتي، ما بغيت حتى شي حاجة، انا نجلس على الحصيرة وندخل دويرتي، ما بغيت والو، ما بغيت حتى شي حاجة. ملي غنجيب انا 12 مليون؟ ما عنديش ملي غنجيبها، لا اله الا الله، ما عنديش، اش غندير؟